السلام عليكم. ولد خالي بنت خالي، واش فروسكم السائح الاسباني فضح الجزائر وفضح كذلك جمهورية الوهم حقيبة الكرغولية اللي هي البوليزاريو؟ سمعش قناة السائح ونكمل الفيديو. Hoy tenemos bandera marroquí aquí, quitaron la cabina saharaui o polisaria o como quieran llamarse. Yo no entro a política, solo cuento lo que veo y lo que digo. Y hoy hay bandera marroquí. هذا السائح قال لا أعلام إلا أعلام المغرب، لا وجود لأي أحد إلا المغاربة، لا وجود لغير المغاربة فوق الصحراء، لا وجود لمرتزقة أو جبهة هنا بالصحراء المغربية، فقط المغاربة، فقط المغاربة، فقط المغاربة. تفين مشى إبراهيم راخي سربعتم، هذا الشيء اللي غنقول لكم في هذا الفيديو. تفضلتم بالبقاء مع هشام خضري، غريب أولا ولا غالبا إلى الله، عاش المغرب ولا عاش من خانة، يعلم الله كمحبك وطني ويعلم الله كمدافع على هذا الوطن. ودخلي بنت خالي لا تحرمنا من الإعجاب، متابعة الحساب، المهم جل إعجابات كثروا هذوك الحمر. كملوا الفيديو. الفيديو اللي كنتو شفتوه ديال الإسباني واللي كتشوفوه دابا هو على الدراجة ديالو تيشوف فقط الأعلام المغربية بالصحراء المغربية، فقط المغاربة، فقط القوات المسلحة الملكية، فقط مغاربة، ما كاينش شي حد اخر. فتح الجاب وبدأ يتحدث، وتفينا هي الجبهة وفينا هي مرتزقة وفينا هي الجمهورية الوهمية في الحقيبة الكرغولية وفينا هي الجزائر التي ضيعت الغالي والنفيس من أجل عيون إبراهيم رخيص. تفينا هادشي كامل. هادشي صراحة كيبين وتيفضح الكبرانة وكيفضح نظام الجزائر يوم على يوم على القضية اللي افتعلتها وانهيت وانتهت، لأن المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها. لكن احنا فقط نريد أن نبين للعالم مع من حشرنا بالجوار، كما قال الحسن الثاني الله يرحمه، إبراهيم رخيص الذي عليه غالي النفيس من طرف الكبرانة حتى أصبح أغلى لاعب في إفريقيا أو أغلى رجل في إفريقيا. تقام غالي على الكبرانة وتقام كثير على الكراغلة وتقام كثير عوض ونهضوا وعشي عرف الزينة وجملوها. هو من صفته مول السلهام، صفته تقني باهي أم والحامير، وصفته واحدة متحددة باسم اتحاد الجزائريات. قال لك يترافعون للدفاع عن مرتزقة الوهم على الجمهورية الوهمية على الأوراق الكرغولية. كي جاتكم السمية الجديدة عجبتكم؟ ما تنساوش شعارنا الخليد الله الوطن الملك. كان معكم هشام خضري، المهم ديروا داكشي اللي كوموند كدا، وما تنساوش مغرب أول ولا غالب إلى الله، عاش المغرب ولا عاش من خاني، يعلم الله كمحبك وطني ويعلم الله كمدافعك على الوطن. خليتكم على خير، السلام عليكم إلى اللقاء.